هيك تخيل عم بقصها وهي بعدها عم تبعط. ها شرموطة بدها تموت موتة هيدي يا لطيف. الله اكبر، الله اكبر يا علي. هاي مش صايرة بعد. هذا طيب يا معلم. بتعرف شو معناتها هاي الكفر البشري هذا؟ هاي الكفر البشري يا معلم. خلص. ستيك عم تفر. وحش يا علي، وحش.